كنحط هنا الزبده تكون بحراره المطبخ طبعا. والسنيده كيف ما القاعده اللي معروفه دائما، يعني كنحاول اول حاجه نخدم الزيت والزبده عفوا الزبده مع السنيده مزيان. هنا لان بحراره المطبخ يعني ما كتاخذش واحد المجهود كبير باش كتندمج لينا مع السنيده. هنا غادي نبدا نضيف البيض. هنا كما لاحظتوا راه ماشي خدمتهم بزاف حتى ولاو لينين، لا غير مجرد ما يتجمعوا لينا صافي كنحبس. كندير 2 بيضات، غندير هنا بودر فاني. كنصحكم تجربوا هاد الفاني هذا احسن من الفاني العادي ديال الساشي. انا غادي ندير النكهات بجوج، غندير الحامض وغادي ندير الفاني. هذا كيف قلت لكم كيخلي الصابلي ديالكم اللون ديالو مذهب، وحتى الريحه على طبيعه الحال كتكون زوينه. هنا رشه ديال الملح ضروريه لتعديل الذوق ديال الحلوى، وكنزيد بطبيعه الحال الزيت. كنحاول نجمع هاد المقادير كلها. والكميه كما قلت لكم ما شاء الله يعني راه كميه كبيره، ممكن تخرجوا منه اشكال مختلفه. هاد المقادير هذه اللي عطيتكم. هذه هي العجينه من بعد ما جمعتها. كيف ما قلت لكم هزات ليا 750 غرام ديال الدقيق لينه ولكن مجموعه. هذه هي الطريقه باش تعرفوا شحال القياس ديال الدقيق اللي خاصكم، يعني ما كتلصق ها هو يعني كيف ما كتلاحظ. غادي ناخذ منها واحد الجزء وهادو غادي نخليهم عاديين. وضروري ما تدخلوا العجين ديالكم للثلاجه. انا كناخذ بلاستيك غذائي ندير فيه العجين. ممكن تعجنوا هاد الطابلي في الليل وفي الصباح عاد تخدموا به، كيكون النتيجه احسن.
يعني كل ما خليته في الثلاجه كل ما كان احسن. هنا كنضيف هنا قهوه سريعه الذوبان باش غتنكه ليا هاد الصافي هذا. ممكن تضيفوا كذلك الشوكولا فيرميسيل تكونوا دخلتوها قبل الثلاجه، يعني تخليوها في الساشي ديالها وتدخلوها الثلاجه وتخلطوها مع هذا الصابي، حتى هو كيعطي نتيجه رائعه. غادي نديرو في الساشي كذلك، في ساشي اليمونطير، وندخلوه حتى هو الثلاجه. ومن بعد ما يتماسك العجين ديك الساعه غنتلاقاو باش غنشكلو الشكيلات هذه. هنا كيف ما كتلاحظوا العجينه من بعد ما خرجتها من الثلاجه كتكون على هذا الشكل هذا. هنا غنحاول نطلقها ما بين جوج بلاستيكات، بلاستيك غذائي. هنا باش ما نزيدوش الدقيق، يعني ما كنحتاجوش نزيدو الدقيق في العجينه. انا خليتها تقريبا شي ساعه في الثلاجه، وكيف ما قلت لكم يعني ممكن تخليوها تبات كتكون النتيجه احسن. حاولي ما امكن يعني تجيبي العجينه من الوسط للجناب باش يكون عندك سمك واحد. هنا الشكل ديال الصابي كيبقى على حساب الاختيار ديالك، ممكن تخرجي منه اكثر من 4 اشكال الا بغيتي. هنا كنحاول ما امكن نديرو رقيق، لان كيف ما عرفتو درت فيه خماره وحده يعني غادي تنفخ ليا في الفران. انا غنوريكم السمك اللي كندير. ما كتلاحظوا غنبدا اول حاجه على بركه الله غندير هذا الشكل الدائري. يعني كما قلت لكم الاشكال كيبقاو على حساب الاختيار ديالكم والرغبه ديالكم. ممكن ندير هذا، ممكن ندير هذا، الشكل دائري سامبل. هنا عندي نشا نسيت ما قلتهاش لكم، ممكن ديروا الدقيق ولكن من الاحسن كنفضل انا النشا باش ما يلتصقش لكم هاد السيركل هذا بالعجينه. ممكن باش يعطيكم الصابلي حبات كتر ممكن ما تلاصقوش حبه على حبه، ممكن تكتفيو بالصابلي بوحدو وديروا فيه لي موتيف ديال الشوكولات تبارك الله ولاو موجودين والثمن ديالهم معقول.
يعني ممكن ديروا موتيف ديال الشوكولات، يا اما شوكولات كحل اولا الشوكولات العادي البيض تلونوا. كما كتلاحظوا هذا هو السمك اللي كندير، لان كما قلت لكم دايره فيه الخميره. هاد العجينه اللي بقات ليا غنجمعها وغادي نعاودها، ما كيكون فيها حتى شي مشكل، لان اصلا ما تضاف ليها لا الدقيق لا حتى شي حاجه، يعني كتبقى عجينه مزيانه. غنبقى حتى نكمل الشكل الاولاني هاد العجينه بهذا الشكل الدائري، مثلا هذه صرت ليها قدام، وغادي نرجع معكم باش نشوفوا الشكل الثاني اللي غادي نحطوه. ما قلتش لكم بان الفران ما كنشعلوش دابا حتى كنكمل كلشي. ممكن كذلك واحد الفكره، يعني تصاوبوا تقطعوا الصابلي ديالكم بالاشكال اللي بغيتو وما طيبوهمش في نفس الوقت، تدخلوهم الثلاجه، تغطيوهم بفيلم اليمونتير وتدخلوهم الثلاجه حتى يكون عندكم الوقت تجبدوهم من الثلاجه وتدخلوا الفران مباشره. يعني بالنسبه للموظفات دابا كيجيو من الخدمه، يعني ما كيلقاوش الوقت فين غادي يصايبوا، فين يعني غتقسمي الخدمه ديالك، يعني كل ما قسمتيها انت كتخدمي مرتاحه وكتكوني صاوبتي حلوتك ديال العيد باذن الله بلا ما تتعبي راسك. كيف ما قلت لكم غنكمل بنفس الطريقه حتى نكمل هاد الكره الاولى اللي جبت، ومن بعد غنشوفوا الشكل الاخر. هنا كيف ما تلاحظوا هذا هو العجينه الثانيه طلقتها، هذا الاولاني لاطه الاولى دخلتها الفران، هذا هو الشكل الاولاني. غادي نكمل على الشكل الثاني، غادي ندير هذا القليب وغادي نثقب بهذا القلب الصغير. يعني هذه راه عجينه ما كاينش شي واحد ما دارهاش وعزيزه على كلشي المغاربه، يعني العجينه ديال اللي كتجي متقوبه من الوسط، الصابلي اللي متقوب من الوسط، يعني الاشكال كتختلف ولكن كيبقى ضروري مع لي صابلي. انا شخصيا كيعجبني، يعني ضروري كنديرو. هاد المره اختاريت ندير لكم قلب. انا كيف ما كتلاحظوا كنحاول ما امكن يعني باش ما نبقاش نعاود في العجينه، يعني اي فراغ بان ليا كنحاول نستغلو. شحال كنخدم بالزربه الفران ديال الغاز هو اللي كنستعمل انا، يعني كتكون العافيه مهيله، والصابلي راه كيبغي تشوفيه مره يعني ماشي تنساي.
غادي نستف هاد القليبات كلهم في اللاطه. غنحاول نتقو بوحدين غنوريكم. كناخذ هاد القلب الصغير، نحاول ما امكن يعني الشكل ندير بحال هاد الشكل كتشوفوا. بهاد الطريقه واخا ميتهش. شفتوا يعني غتحاولوا معاه. الاشكال كيف ما قلت لكم كيبقاو كل واحد على حساب الرغبه ديالو. المهم هي لا باز، ولا باز عندنا هي العجينه. يعني الا صدقت لينا الصابلي العجينه ديال الصابلي وطبقتوها بالطريقه اللي قلت لكم غادي يجي صابلي زوين بزاف. لان التزيين كيبقى كله اختياري، الاشكال كيبقاو اختياريين، كل واحد على حساب المراشم اللي عنده وعلى حساب الرغبه اللي عنده. كنظن هذا كافي. غنستمر بنفس الطريقه وغنوريكم الشكل الثالث باذن الله. كما كتلاحظوا استفسهم في اللاطه وغادي ندخلهم للفران. درت هذا الشكل هذا، ما غاديش نطبع هذا الشكل الدخلاني، غادي ناخذ غنستغل غير الاطار ديالي فقط. الشكل ديالها كما كتلاحظوا هذا الشكل ديالها زوين. ومثلا هنا الا كنتو باغيين مثلا كما قلت لكم يعني ديروا غير دي موتيف بالشكلاط لوز او كاوكاو من الفوق كونكاسي، يعني غتخليوها غليظه شويه، ماشي غليظه بزاف، يعني واحد شويه سنتيم عفوا
مليمتر واحد ولا مليمتر ونص، نتوما كيف ما كتلاحظوا. لان مع الخميره مازال غادي تطلع. كنتمنىكم تجربوهم وتخليو لي تعليقاتكم في صندوق التعليقات باش نعرف الاراء ديالكم، واللي جربت شي حاجه يعني من الاحسن تقول لي النتيجه اللي حصلت عليها. هذه هي العجينه اللي ضفنا ليها القهوه سريعه الذوبان. غنحاول نقطعها بهذا المرشم هذا. بهذا الشكل. هنا كيف ما كتلاحظوا راه خليتها غليظه شويه. هنا كل مره كندير نشا باش ما تلصقش ليا العجينه.
كيف ما كتلاحظوا هذا هو الشكل ديال الصابلي من بعد ما طاب. هادو هما الاشكال اللي درت، هانتوما كيف ما كتشوفوا. وضفت عليهم حتى هذا الشكل هذا، درته مربع ودرت ليه كاوكاو ايفيلي. هنا كيف ما كتلاحظوا هادو هما الاشكال اللي خرجوا لنا ديال الصابلي بعد ما طابوا، كيطيبوا مذهبين. هانتوما الاشكال كلهم اللي درنا، ضفت عليهم فقط هذا الشكل هذا مربع، درت عليه البياض ديال البيض والكاوكاو ايفيلي وعطانا هذا الشكل هذا. يعني ممكن نتوما تبدعوا كيف ما بغيتوا في الاشكال، كيف ما قلت لكم يعني لا باز هي المهمه. غنبدا اول حاجه غناخذ الشكل الدائري الاولاني اللي درناه سامبل. هنا خلطت الشوكولاط دو تارتين، لو شوكولا دو تارتين خلطته مع الكراميل، ها هو نيس دي كراميل، وغادي ندهن بهم في الوسط. ونسد في هذا الشكل. غنديرهم هنا في شوكولا مذوب في حمام مريم. نحاول نقطعهم شويه وغادي نحطهم هنا. غنستمر بنفس الطريقه هذا الشكل الاولاني. كيف ما كتلاحظوا من بعد ما غادي ينشف شويه، قرب ينشف شويه الشوكولا، غنجرب قدامكم واحد شويه هنا. التزيين كيف ما قلت لكم كيبقى كل واحد حريه الاختيار يدير التزيين كيف ما بغى. غيكون هذا هو الشكل الاولاني ديالو. كنتمنى يعجبكم، وغندوزو نديرو الشكل الثاني. الشكل الثاني غنديرو بهذه الطريقه، يعني عادي. ممكن هنا تغطيو هاد البلاصه وتغبروا هذه بالسكر كلاص، كيف ما ممكن تحافظوا عليه بهذا الشكل هذا. اول حاجه هنا خديت ناباج، جوج معالق كبار ديال ناباج، ضفت عليهم معلقه كبيره ديال السكر حبيبات، درتهم في القلبوطه حتى غلاو شويه. ضفت عليهم الروح ديال الفرامبواز والملون غذائي احمر. يعني بقيت كنضيف حتى حصلت على اللون اللي بغيت انا. هنا غنحاول ندير شويه بهذا الشكل. بحال هكا كنستمر بنفس الطريقه. كيف ما كتلاحظوا هذا هو الشكل الثالث. غناخذ شكلاط ابيض اللي ذوبته في حمام مائي، غنعمر به. هنا حضرت دي موتيف بالشكلاط على شكل القهوه، ممكن نزينو بهم بهذا الشكل. لان العجينه ديالهم ضفنا ليها نيسكافي،
يعني كتذكير. ممكن كذلك نضيفو هنا خطوطه ديال الشوكولا بلون ولا شوكولا نوار، من الافضل شوكولا بلون. هذا هو الشكل الاخير. كناخذ هذا الشكل هذا ندير فيه الشوكولاط الابيض، كندير ليه هاد الورده هذه بيضه بهذا الشكل. كناخذ الناباج اللي ضفت عليه معلقه كبيره ديال السكر سنيده، يعني السكر حبيبات، حطيته فوق البوطه يغلي شويه، وغادي ندير معاه كاوكاو كونكاسي رقيق، ممكن نديرو حتى الغليظ كذلك. وهذا هذا الشكل. كنستمر بنفس الطريقه حتى كنكمل الشكل كامل اللي عندي. كما كتلاحظوا هذا هو الشكل النهائي ديال الصابلي ديالنا. يعني كيف ما شفتوا معايا المراحل ديالو ساهله، يعني ما كتحتاجش واحد الوقت طويل. وكنتمنى انكم تجربوها، ولا عجبكم دعموني بلايك وما تنساوش الاشتراك، والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله. شكرا لكم على حسن المشاهده.